الله معكم أحبائي. خلال شهر واحد فقط سجلت 65 ضربة أوكرانية مؤكدة داخل الأراضي الروسية بالطائرات المسيرة والصواريخ، زيادة بنحو 55% خلال شهر واحد، وأعلى مستوى مسجل. لكن الرقم الأكثر أهمية ليس رقم 65، لكن هو 17 مصفاة نفط، 16 مركزا لوجستيا، 10 منشآت لتخزين النفط، وتسع موانئ. أي أن نحو 80% من الضربات المسجلة تركزت على أربع حلقات مرتبطة بالطاقة والنقل والإمداد. وهنا يصبح السؤال الأكبر، أكبر يمكن قول يعني من عدد المسيرات التي تستطيع أوكرانيا إطلاقها. هل تحولت العمليات بعيدة المدى من ضرب أهداف منفردة إلى حملة ضغط على الشبكة التي تحرك الوقود والإمدادات داخل روسيا؟ هذا ما سنحاول فهمه. خلال يوليو ارتفع عدد الضربات المؤكدة إلى 65 ضربة، بزيادة تقارب 55% عن شهر يونيو. لكن يجب توضيح شيء منذ البداية: 65 ضربة لا تعني تدمير 65 منشأة. بعض المواقع تعرض للاستهداف أكثر من مرة، وبعض الضربات قد تكون أضرارها محدودة، بينما قد تصيب ضربة واحدة جزءا هاما من منشأة كبيرة وتؤدي إلى توقف مؤقت، وما تحدثنا عنه في وقت سابق. ولهذا فإن عدد الضربات وحده لا يكفي لتقييم النتيجة العسكرية. ما يلفت الانتباه فعلا هو نوع الأهداف التي تركزت عليها العمليات: 52 من أصل 65 ضربة. يعني حسب الإحصائيات توزعت الضربات على النحو التالي: 17 مصفاة نفط، 16 مركزا لوجستيا، 10 منشآت لتخزين النفط، وتسع موانئ، بالإضافة إلى أربع منشآت مرتبطة بالصناعات العسكرية، وثلاث سفن ومطارين ومنشآتين مرتبطتين بالغاز، ومحطة كهرباء وهدف عسكري. لكن اجمعوا الفئات الأربعة الأولى: 17 زائد 16 زائد 10 زائد 9، 52 ضربة من أصل 65، أي 80% بالضبط. وهو الرقم الذي أريد أن نتوقف عنده، لأن القاسم المشترك بين معظم هذه الأهداف هو أنها لا تمثل بالضرورة السلاح الموجود في الخطوط الأمامية، بل تمثل بصورة كبيرة ما يسمح يعني باستمرار حركة الاقتصاد والإمدادات والطاقة خلف الخطوط. فلماذا المصافي في المقدمة؟ لنبدأ بالمصافي. روسيا تستطيع استخراج كميات هائلة من النفط الخام، لكن النفط الخام ليس هو الوقود الذي يدخل مباشرة إلى دبابة أو شاحنة أو طائرة. هناك مرحلة التكرير. المصافي تحول الخام إلى الديزل والبنزين ووقود الطائرات ومنتجات أخرى. ولهذا فإن استهداف مصفاة لا يعني بالضرورة الضغط عليها بشكل كامل وإخراجها عن الخدمة. أحيانا يعتبر أوكران أن الأهم هو إصابة وحدة معينة داخل عملية الإنتاج، وهنا تصبح مدة الإصلاح عاملا حاسما. إذا عادت المنشأة إلى العمل سريعا يكون التأثير محدودا، أما إذا تكررت الضربات أو أصابت أجزاء يصعب استبدالها فقد يصبح التعطيل أطول. وهذا يفسر لماذا احتلت المصافي المرتبة الأولى خلال يوليو ب17 ضربة مسجلة، ولكنها ليست وحدها. هناك 16 ضربة ضد مراكز لوجستية، وهذا الرقم قد يكون أهم مما يبدو، يعني كما يعتبر الأوكران. فأي عملية عسكرية ضخمة يعتبرون أنها تحتاج إلى سلسلة إمدادات مستمرة. الوقود يجب أن ينتقل، الذخائر يجب أن تصل، قطع الغيار يجب أن تنقل، والمعدات تحتاج إلى التخزين والتوزيع، والمنتجات القادمة من المصانع تحتاج إلى السكك الحديدية والشاحنات والمراكز اللوجستية قبل وصولها إلى وجهتها. وهنا تبدأ العلاقة بين أنواع الأهداف المختلفة بالظهور: المصفاة تنتج الوقود، منشأة التخزين تحتفظ به، والمراكز اللوجستية تساعد في توزيعه، والموانئ تنقل كميات ضخمة من البضائع والطاقة. أي أننا لا نتحدث عن أربعة أنواع منفصلة تماما من الأهداف، بل عن أجزاء مختلفة من سلسلة مترابطة. ثم هناك 9 ضربات مرتبطة بالموانئ، وهذا الرقم مهم لأن الميناء ليس مجرد مكان ترسو فيه السفن. الموانئ الروسية وخصوصا في الجنوب ترتبط بتصدير الطاقة والبضائع وحركة النقل والبنية اللوجستية. وعندما تجمع بين استهداف ميناء ومستودع نفط ومركز لوجستي ومصفاة تصبح الضربة جزءا من مشكلة أكبر من الموقع نفسه. لكن هنا يجب يعني عدم المبالغة. ربما البعض يحاول تصوير الأمر وكأنه ضغط كامل على روسيا،
روسيا تمتلك شبكة ضخمة من المنشآت والبنية التحتية، وتعطيل منشأة واحدة لا يعني توقف الشبكة بأكملها. الاختبار الحقيقي هو التراكم. هل تستطيع المنشآت العودة للعمل أسرع من معدل الضربات، أم تبدأ عمليات الإصلاح والتوقف بالتراكم؟ هناك تطور آخر أيضا يجعل هذه الحملة مختلفة المدى. لم تعد جميع العمليات الأوكرانية محصورة بالمناطق الروسية القريبة من الحدود الأوكرانية. خلال الحرب رأينا مسيرات تصل إلى أهداف تبعد مئات ثم أكثر من 1000 كيلومتر. ومع اتساع المدى تظهر مشكلة دفاعية بسيطة في فكرتها، لكنها معقدة جدا في التطبيق. روسيا دولة شاسعة، هناك مصافن ومطارات ومصانع ومستودعات ومحطات طاقة ومنشآت عسكرية موزعة على مساحة هائلة، ولا يمكن توفير المستوى نفسه من الدفاع الجوي لكل منشأة في الوقت نفسه. وبالتالي كل زيادة في مدى السلاح المستخدم تعني نظريا زيادة عدد المواقع التي تحتاج إلى الحماية. فماذا عن الدفاعات الروسية؟ هذا لا يعني أن الطريق مفتوح أمام المسيرات الأوكرانية. روسيا تستخدم منظومات الدفاع الجوي والحرب الإلكترونية ووسائل حماية المنشآت، كما تعلن بصورة متكررة اعتراض أعداد كبيرة من الطائرات المسيرة. وكما أشرنا، هناك فارق جدا مهم بين ثلاثة أرقام: عدد المسيرات التي أطلقت، عدد المسيرات التي وصلت إلى منطقة الهدف، ثم عدد الضربات التي أحدثت ضررا فعليا. والرقم الثالث هو الأكثر أهمية عند محاولة تقييم هذه الحملات الأوكرانية، لأن إطلاق مئات المسيرات لا يساوي شيئا استراتيجيا إذا لم ينتج عنه تعطيل حقيقي. في المقابل، قد تكون ضربة واحدة ناجحة ضد جزء هام من منشأة كبيرة أهم من عشرات المحاولات الفاشلة. وفيما يتعلق بالاستهداف المتكرر، هناك عامل آخر يجب مراقبته كما قلت لكم: العودة إلى هدف نفسه. بعض المواقع تعرض الاستهداف مرتين خلال يوليو وبعضها 3 مرات، وهذا يغير طبيعة العملية، لأن السؤال لم يعد فقط هل تستطيع المسيرة الوصول إلى المنشأة، بل هل تستطيع العودة إليها بعد بدء عمليات الإصلاح. إذا أصبح الاستهداف المتكرر منهجيا، فقد تكون الفكرة إبقاء المنشأة تحت ضغط لفترة أطول بدل الاكتفاء بضربة واحدة. لكن نجاح ذلك في النهاية يعتمد على حجم الضرر وسرعة الإصلاح وقدرة روسيا على إعادة توزيع الإنتاج والنقل. إذا في الخلاصة لدينا 3 أرقام يجب تذكرها: 65 ضربة خلال يوليو، زيادة 55% عن يونيو، 52 ضربة من أصل 65 تركزت على المصافي والمراكز اللوجستية ومخازن النفط والموانئ. وهنا يصبح أغسطس مهما جدا. إذا انخفض العدد بصورة كبيرة، يمكن النظر إلى يوليو باعتباره شهرا استثنائيا. أيضا الروس يعتبرون بعض هذه المواقع مدنية بشكل صرف، ولا تغذي الجبهة أو القوات المسلحة بأي طريقة أخرى. الأمر الهام هو أن كل ضربة يجب مراقبة في أي مستوى وصلت. هل هي فقط نكون قول استهداف دون أي ضرر كلي، استهداف مع ضرر جزئي، أم استهداف مع تعطيل وإخراج عن الخدمة؟ وأيضا هناك سؤال هام: كم شهرا تستطيع شبكة بهذا الحجم امتصاص هذا المستوى من الضغط دون ظهور تأثير تراكمي أكبر؟ وهذا هو السؤال الذي أتركه لكم. لو كان يمكن أحبائي، شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.